اهلا وسهلا ومرحبا. هاي ساس هذه ولا شنو؟ النظافة نظيفة ثابت، راني نشوف فيها يا جماعة راها تبان لي ما فيهاش بنت ولا والو. الله يبارك، ربي يحفظكم ان شاء الله. من راك واش بلاصتك فيها؟ هنا في وسط هذه، هاي هنا عندنا، يا ربي يحفظ. والزقايق كاع يخدموها يا خير كرب، خيرات الله يبارك. لا اروح حدثني كاش حاجة خاصتها كاش كذا كاش. اترو رايحين ما خاصها والو، كاش bricole كاش كذا كاش trottinette يعاودها مولاها. الله يبارك. الموتور تاعها ياك مازوت، CRD مازوت. المهم هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة، اللي حاب يعيط له يجي عندنا هنا مرحبا به. سيارة الماشي شحال راه ماشي يا شيخ؟ 400 427 ماشية. اعطيني الرقم تاعك حبيبي. 05 05 59 52 80 9 39. عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله، عيطوا له في النهار برك. المهم هذه راه فيها كاع الزقايق، قال لكم ال peinture ما فيهاش، موتور زين. هذه هي مفرشه بال cuir. خيرك يا ربي. هاي الربح حبيبي، تلقاها زينة. السلام عليكم. اسمح لي رحمه ربي.